سلمية سلمية، شعار يتردد في الاحتجاجات التي تعم المغرب، لكن صداه لا يبلغ أسماع النظام المخزني الذي لم يجد حرجا في قمع المحتجين وسحلهم ودهسهم واعتقالهم أمام عدسات الكاميرات. مشاهد تكررت في كل المدن المغربية ومست كل المحتجين، شبابا أطفالا وشيوخا وحتى النساء، بلا رحمة ولا ضمير، يقول سليم حمادي. هكذا تكون المشاهد عندما تكون الهراوة في يد نظام لا خلاق له. الضغط يولد الانفجار، هكذا يقال، وهكذا أسقط ضغط المحتجين الصورة الوهمية التي يسوق لها نظام المخزن عن الواقع الحقيقي لبلد منهك ينخره الفساد ويأكله التطبيع. فخلف واجهات المدن البراقة يغرق أغلبية المغربيين في أوحال الفقر والتهميش، فلا صحة ولا تعليم ولا عمل. تراكم للأزمات أدى إلى انهيار المنظومة الاجتماعية. سونيا قاسي. لم يخرج شباب المغرب طلبا للترف ولا سعيا وراء أوهام، وإنما خرجوا من أجل استرجاع كرامتهم وأحقيتهم. وفي ظل الوضع الاجتماعي والاقتصادي المتدهور في المغرب، يطالب المتظاهرون بإلغاء تنظيم كأس إفريقيا والعالم التي صرف عليها المخزن أموالا طائلة لبناء الملاعب من أجل تجميل وجهة السياح، في وقت يظل الشعب المغربي تحت وطأة المعاناة والفقر. عبد العزيز بن سالم. بركان الشارع المغربي ينفجر.